إيه؟ عجبنا ايه. عجبك المولد؟ وراكي فرحانة؟ بزاف. هيا شكرا شكرا. بمناسبة مولد النبوي الشريف أشكر المديرة وأشكر معلمتي وأحبكم كثيرا. وانت يا زيد؟ أشكر المديرة وأشكر والمدرسة كي يقول لها؟ و18 فبراير. فبراير. بارك الله فيكم. اسمك تيا؟ وحضرتوه المولد النبوي؟ ديروها كي ديروها. معليش خليها ما دخل. دوي تشيز.